النهارده هنتعلم ازاي نستخدم المسح الضوئي او السكانر من الموبايل ومن اللابتوب على البرينتر الكانون ام اف 465 دي دبليو، وهي نفس الخطوات للبرينتر الكانون ام اف 463 دي دبليو. وطبعا حلقه النهارده هتبقى فقرتين، الفقره الاولى هتبقى من الكمبيوتر والفقره الثانيه هتبقى من الموبايل. وعشان ما اطولش عليكم يلا بينا نروح للكمبيوتر او اللابتوب ونشوف ازاي نستخدم المسح الضوئي. فيلا بينا. اول حاجه في الحلقه اللي فاتت احنا عرفنا البرينتر وكمان عرفنا معاهم المسح الضوئي، فالاثنين ناخدوا مع بعض. يعني اول خطوه اساسيه لازم تعرف البرينتر، بعد كده تعرف السكانر. ما ينفعش نعرف السكانر بس من غير ما نعرف البرينتر، مش هتقبل معاك السكانر نهائي. بعد ما نعرف البرينتر والسكانر هنيجي عند قائمه الستارت اللي هي اللي تحت ديت الويندوز، ضغطه واحده كده هنلاقي مكتوب هنا ايه ام اف سكان يوتيليتي. طب افرض انا ما لقيتهاش عندي، هننزل تحت كده ونختار كانون ديت، هننزل تحت شويه لحد ما يجي لنا ايه كانون ام اف سكان يوتيليتي. هي دي هنمسكها بالماوس كده ونسيبها بره. هو ده انا حاططها بره في الديسك توب عشان مش كل شويه اخش وافتح والكلام ده. هنفتحها عادي جدا كده، ودي القائمه الرئيسيه بتاعه السكانر او المسح الضوئي عامه. هنيجي هنا عند المسح الضوئي، لو ضغطت هتلاقي اختيارين، واحده كانون ام اف سكان سيريز والثانيه اخرها ارقام كتير. ايه الفرق بين دي ودي؟ اللي عليه ارقام كتير دي يبقى انت كده هتعمل سكان عن طريق الراوتر الواي فاي بدون كابلات بدون اي حاجه، حتى لو المكنه بعيده عنك شويه. اما اللي اخرها سيريز دي هنعمل سكان عن طريق الكابل اليو اس بي. فانا عشان المكنه بعيده عني شويه والكابل هيبقى طويل وهيعقدني وكده، هخليها من خلال الراوتر الواي فاي. عندك هنا نوعين من الاسكان، عندك المستند وعندك الصوره. المستند ده اللي هو هيتعمل بصيغه البي دي اف اللي هو صيغه المستندات، اما الصوره ده اللي هيتعمل بصيغه الجي بي اي جي. فانا هجرب مره كده ومره كده. بص كده معايا، هنفتح باب الفيدر تمام اهو، ونجيب الورقه اللي انت عايز تعمل سكان عشان نحطها كده. ده الكلام يبقى علينا يعني لفوق، الكلام والرسومات تبقى لفوق كده، نقدر نحطها كده اهي. اسمعوا معايا الصوت ده. اول ما تسمع الصوت ده الجهاز عرف ان انت هتعمل سكان من فوق. افرض ما سمعت الصوت ده يبقى هتعمل سكان من تحت. ده الفرق من فوق ومن تحت. تحت دوت اي حاجه ورقيه، كتاب، باسبور، بطاقه هويه. لكن اي حاجه ورقيه انصحك تحطها فوق، اسرع لك واسهل لك. تقدر تحط فوق لحد 50 ورقه في العمليه الواحده. ونقفل من ناحيتين. بعد ما حطينا الورق على الازاز او على الفيدر هتك على ايه مستند، هيبدا يفتح لك سكاننج يعني جاري المسح. هتلاقي الورقه بدات تتسحب قدامك تلقائيا. فتحت قدامنا، نفتحها عادي. الورقه اللي انا عملت لها سكان زي ما انتم شايفين كده دي بصيغه البي دي اف. طيب افرض دلوقتي انا عايز اعمل بصيغه الصوره، هنحط الورقه عادي جدا ونتك على صوره. هي نفس الخطوات، مفيش جديد فيها. بص كده معايا، دي بصيغه الصوره اللي هي الجي بي اي جي. بص كده معايا اهيت، يعني دي البي دي اف ودي الجي بي اي جي. ده في حاله ان احنا عايزين نعمل سكان من جهاز الفيدر او من على ازاز البرينتر. كده فهمنا ازاي نعمل سكان. او انت ممكن تيجي تحط الورقه ازاي لو انت عايز ورقه مهمه جدا ومش هينفع تتسحب. شايفين الكلام ده؟ وكاننا هنصورها. المره دي بقى الوش للاسفل كده، ونيجي من بدايه السهم هنا نحطها كده اهي. بص من بدايه السهم ده يقول لك الاضافه كده، الزاويه كده. ما ينفعش احطها كده ولا احطها كده تحت ولا ابدا من هنا. بدايه اي سكان هتحطه الكلام للاسفل ويبقى من بدايه السهم ده اهي كده، ونعمل اسكان عادي جدا. افرض دلوقتي انا معايا ورقه اهيت بس وش وظهر، عاوز اعمل اسكان للورقه دي اهي وش وظهر. ازاي؟ هنيجي هنا فوق كده نفتح الفيدر ده ونحط اي وجه فيهم اهو. اهم حاجه نسمع صوت الرنه ديت اهي تمام. سمعنا الصوت ده، نروح بقى للكمبيوتر ونشوف هنعملها ازاي مع بعض. هنختار الاعدادات ونيجي عند علامه البرينتر دي ضغطه واحده كده، ونتاكد ان هي على اول اختيار. نختار الوضع وحده التغذيه اهي كده، ونيجي هنا نعلم صح دي كده اهي، نعلم صح على دي ونختار موافق، ثم نختار مستند او انتظر معايا لحد ما تخلص الاوردر وهتفتح اوتوماتيكيا لوحدها اهي. الورقه الثالثه نفتحها كده، دي اللي فيها وش وظهر. بصوا معايا كده الورقه الاولى والورقه الثانيه. كده عرفنا ازاي نعمل مسح ضوئي على الوجهين اوتوماتيك. طب دلوقتي انا عاوز اعرف الاسكان ده بيتحفظ فين او مكانه فين. الموضوع بسيط، هنروح على زيز بي سي او ماي كمبيوتر اللي عندك ونختار دوكيمنت، ثم هتلاقي بيتحفظ بالتاريخ اليوم اللي انت بتعمل فيه سكان. النهارده 6/5 اهو، 6/5/2026. هنفتحه كده، هم الملفات اللي انا عملت لها سكان النهارده. الموضوع سهل كده. ودلوقتي وصلنا مع بعض للفقره الثانيه وهي ازاي نستخدم المسح الضوئي من الموبايل. والخطوات كالتالي، هنيجي عند اول حاجه نحط ورقه مثلا من فوق او من الفيدر اهو، والشال الاعلى زي ما اتعلمنا تمام كده. نيجي دلوقتي بقى على برنامج كانون اللي احنا نزلناه قبل كده عشان نطبع من خلاله، ونتك على كلمه تاب تو كونكت كده لحد ما يقول لك ريدي. بعد كده نيجي عند الاسكان اهو، الاختيار ده تكه واحده كده هيبدا يفتح لك قائمه كبيره زي ما انتم شايفين كده. عايزين نفهم كل قائمه دي بتتكلم في ايه. اول حاجه اوريجينال بلاسمنت، نتك كده. الاوريجينال بلاسمنت ده يعني مصدر سحب الاسكان اللي هو الفيدر اللي هو قدامنا ده،
ولا ازاز البرينتر؟ لو انت سبتها على اوتو كده يبقى هي هتبين اي حاجه اذا كان فوق او تحت اوتوماتيك، لكن لو انت اخترت الاختيار اللي هو اي دي اف تو سايد ده يبقى كده انت هتعمل سكان زي ما احنا عارفين كده اللي هي من الفيدر كده. طب افرض دلوقتي اختيار اي دي اف تو سايد ده، يبقى انت كده هتعمل سكان من الفيدر وش وظهر، يعني اي حاجه فيها اي دي اف ده هيبقى من الفيدر. افرض دلوقتي عايز اعمل سكان من الازاز يبقى هنختار اخر اختيار بلاتين جلاسز، فانا هخليها اي دي اف 1 سايد. تاني اختيار معانا مكتوب عليه سيلكت كلر، هيظهر لك كلر وجراي سكيل. كلر دي يبقى انت هتعمل سكان نسخه طبق الاصل بالظبط، لكن لو انت خليتها جراي سكيلز يبقى اي حاجه الوان هتتحول لتدريج رمادي، حاجه شبيهه للابيض والاسود، فانا هسيبها على كلر زي ما هي. تالت اختيار ريزولوشن، وده جوده او دقه المساحه الضوئيه. لو حاجه مهمه خليها 300 في 300، لو حاجه عاديه خليها 150 في 150. رابع اختيار اوريجينال سايز، لو ضغطت كده بيقول لك الورقه دي حجمها ايه، انا هخليها اي 4 او انصحك خليها اي 4. خامس اختيار ده وتعتبر اهم اختيار فايل فورمي، لو ضغطت كده بيقول لك انت عاوز تعمل سكان ده بصيغه البي دي اف ولا الجي بي اس جي، انا هخليها مثلا صوره، لكن لو هي مستند خليها بي دي اف. خلصت تظبيطك لكل حاجه بتختار سكان اهو. بص كده وسحب الورقه من فوق، يعني دي نورت وسحب الورقه من فوق اهو. بص معايا كده دي الصوره او الورقه اللي احنا عملنا سكان. طب هتحفظ فين يا ابو حميد؟ لو انت بتعمل سكان بصيغه الصوره او الجي بي اي جي هيتحفظ في البوم او اسلوب الهاتف. بص معايا كده ده الصوره اهوت، ده الالبوم قصدي، يعني هيتحفظ ديت موجوده في البوم او اسلوب الهاتف زي ما انت شايف اهو. طب افرض دلوقتي انا عايز اعمل سكان وش وظهر اهو. بص كده السكان اللي قدامي وش وظهر، هنعمل ايه؟ نفس الورقه هنحطها كده اهيت، ونيجي عند برنامج كانون نفتح قائمه الاسكان عادي جدا، ونيجي عند اول اختيار اللي مكتوب عليه اوريجينال بليسمنت نخليه تالت اختيار تو سايدد اي دي اف، بعد كده سكان. اول ما اللمبه دي تنتفي اللمبه دي يبقى كده خلصت اهي، كده خلصت. بص معايا كده بقى الموبايل اهوت، دي اول ورقه اهي تمام، ودي الورقه الثانيه اهي، اول ورقه وثاني ورقه. طب بص بقى كده اتحفظوا فين بقى؟ نخش في الصور تاني، مجموعه الاوراق هم الورقتين اتحفظوا جنب بعضهم. بص معايا كده الموضوع سهل كده. كده انتهينا من موضوع حلقه النهارده، اتمنى ان عجبكم، اتمنى الموضوع يكون عجبكم. منتظر اي استفسار لكم بخصوص الطبعات. كان معاكم احمد السيد، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.